ايوا خويا، قلت لك نهار اللي قالنا، نهار اللي جبت لكم معاه اتصال. هذا سي احمد. سي احمد. قالنا راني جبت لكم اتصال. هو يعطيكم، تبعوه فين ما يوصلكم ارواح. سيدي، حنا رانا ندور هكذا، من بعد couvre-feu نمشيو نتقهوى ولا حاجه، خاطر هذا ال village القديم نتاع بورقيدون مسركل بال barbelé وفيه العسه وفيه هذه، وحنا لداخل ندورو هذا الحمام. اسمح لي بار. الحمام هذا جاي في centre-ville؟ جاي في وسط البلاد بيه. وبعيد بعيد على la caserne اللي كنت؟ بعيد شويه، ماشي بعيد بزاف، قد من نجيبو مثال 300 متر، 400 متر، فهمت؟ les ruelles، جاي في les ruelles. La ruelle تاع هذاك الحمام تاع ال village. تاع ال village. وعلى بالك فيه اليهود فيه. و restaurant معاه لاصقه؟ restaurant كاين، restaurant بعيد وكاين الكوافير. حنا هذاك السيد اللي جا دانا قالنا تبعوني عند الكوافير وما بكم تكونوا بعاد وما تجيوش في جماعه، كل واحد يجي لروحه. قعدنا نتبعوا بعضنا بعض بعضنا بعض بعضنا بعض. دخل هو لهذا عند الكوافير، تبعناه، كان واحد الطلعة هذا درجه، دخلنا معاه موراه. ها اللي دخلنا معاه لحقنا لداخل، ورانا واحد souterrain فيه مركز نتاع ثورة. اللي دخل في الكوافير. واه، يبان مغطي ب tapis وفيه واحد اللوحة مدورة باش تهود مع الدرج. قلا هذيك اللوحة هودنا، عاود غطاها، كان مورانا واحد يغطي. دخلنا لداخل، قالنا راكم ماشيين تلاقاو مع واحد المسؤول تاع ثورة. قيادة، ما عرفتوش، c'est un grand responsable. مسؤول تاع ثورة على القيادة. ايه، هذاك la wilaya 3، هذيك la wilaya 3. ايوا. نهار اللي لحقنا تما حتى جا هذا السيد، قالنا يا استعدوا. حنا هادي استعدوا ما كناش عاد نعرفوها. قالنا هذا الاخ مسؤول الثورة، كي نقول لكم استعدوا معناتها garde à vous. ايوا، حنا وقفنا وهو جا هذاك المسؤول، ريحوا، استراحوا استراحوا، السلام عليكم السلام عليكم. قالنا كيش يا ولادي، انتم راكم باغيين تطلعوا للجبل؟ قلنا له هو. لا، السلام الله.